السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي المغاربة، اليوم جبت لكم خبر زوين غيفرح كل الناس اللي كيشدوا الدعم الاجتماعي المباشر، خصوصا الأسر اللي عندها وليدات. تخيلوا معايا، الحكومة أعلنت الزيادة في الدعم الاجتماعي المباشر غادي تبدا مع الدفعة ديال هذا الشهر ديال نوفمبر. يعني هذا الخبر هذا كيهم الناس اللي كيحتاجوا الدعم باش يحسنوا الحياة ديال وليداتهم، وغادي يحسوا بالفرق مباشرة مع الموعد المتوقع اللي هو آخر نوفمبر أو الأيام الأولى من شهر دجنبر. تابعوا منصة الدعم من الخميس وانت طالع، خميس الجمعة إلى آخره، باش تشوفوا المبالغ الجديدة مباشرة. تنبيه مهم، الزيادة راه ماشي لجميع المستفيدين، غير الفئات اللي عندهم منحة شهرية بسبب الأطفال. الناس اللي عندهم إعانة جزافية وما عندهمش وليدات راه ما غيتبدل عندهم والو. شحال غادي يتزاد ولمن؟ اولا الاطفال اقل من 6 سنوات من 200 درهم راه غتولي 250 درهم. ثانيا الاطفال من 6 حتى 21 سنة وكيقراو راه كانت 200 درهم، كذلك غتزاد غتولي دابا 250 درهم، يعني الزيادة هي 50 درهم. ثالثا الاطفال من 6 حتى 21 عام وما كيقراوش، من قبل راه كانت 150 درهم، دابا راه غتولي 175 درهم، يعني الزيادة 25 درهم لكل طفل. رابعا الايتام من جهة الاب، يعني الام ارملة، من قبل كانت 350 درهم، دابا راه غادي تولي 375 درهم مع هاد الزيادة الجديدة، يعني الزيادة 25 درهم. كذلك المبالغ الجديدة راه كتطبق على الثلاثة الاطفال الاولين فقط، الرابع والخامس والسادس راه كيبقاو كما كانوا، 36 درهم الا كان كيقرا، و24 درهم الا كان ما كيقراش. بالنسبة للسقف الادنى، اللي عنده طفل واحد راه غيبقى يشد 500 درهم، واللي عنده جوج الاطفال واخا هاد الزيادة اللي تزادت مؤخرا يعني راه غادي هو غيبقى عنده 500 درهم، يعني ما غيحسش بالفرق. شكون اللي غادي يحس بالزيادة؟ وهي الاسر اللي عندها ثلاثة الاطفال وكثر. امثلة سريعة باش الناس تفهم. بالنسبة اللي عنده ثلاثة الوليدات كيقراو راه كانت 200، 3 في 200 كتعطي 600، دابا راه غتولي 3 في 250 غتعطيه 750 درهم. بالنسبة اللي عنده ثلاثة الوليدات ما كيقراوش، من قبل كانت 3 في 150 كتعطيه 450 درهم، مع الزيادة هذه غتولي دابا 3 في 175 درهم غتعطيه 525 درهم. بالنسبة للارمله اللي عندها ثلاثة الوليدات ايتام، يعني اطفال ايتام، من قبل راه كانت كتشد 3 في 350 درهم اللي هي 1050 درهم، ملي تطبق الزيادة غتولي عندها ثلاثة الوليدات ب 375 درهم اللي هي غتعطيها 1125 درهم. اي طفل عنده اعاقه راه عنده زيادة ديال 100 درهم فوق المبلغ ديالو اللي كان كيشد. كيفاش تعرف شحال غادي تشد بالضبط؟ جمع المبالغ حسب كل طفل والفئة ديالو. الى المجموع اقل من 500 درهم راه غادي يعطيوك 500 درهم، وإلا فتي هذيك 500 درهم راه غتاخذ المبلغ كامل. الخلاصة النهائية، الزيادة من الخميس وانت طالع منصة الدعم. التحويل البنكي راه غيكون نهاية نوفمبر او بداية ديال دجنبر، وغير الفئات اللي عندهم اطفال غادي يستافدوا. الاسر اللي عندها طفل واحد او جوج راه ما غيتبدل عندهم والو، والاسر اللي عندهم ثلاثة الاطفال فاكثر هما اللي غادي يحسوا بالفرق. نتمنى هذا الخبر يكون مصدر فرحه لكل الاسر اللي كتشد الدعم الاجتماعي المباشر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.